كاس العالم، عينين اكثر، مسابقة عالميه، ماذا بيه واحد معناتها يبرز كملاعبي ويبرز باش معناتها تونس تبدا معناتها والجمهور بتاع تونس تبدا معناتها نفرحوه كما نقولوا احنا. عملنا Coupe d'Afrique خايبة 2002 في مالي، راهو تصوروا ما سجلنا حتى هدف، روحنا بال tour الاولاني. انا صدقني مشيت وقت روح في جنوة 2002، ما حبيتش تمشي الحقيقه، باش ثم حاجة باش نحكيها على نيتي، معناتها على الطاير كما نقولوا فيها. 2002 انا مضروب في ال cheville، اونري ميشيل الله يرحمه والدينا، فهمني؟ قلت له entorse ما نجمش نمشي. قال لي ليه؟ راني تصور المدرب شو يقول لك، معناتها باش يوريك معناتها اللحمة والجو والعائلة اللي كنا. قال والله انا خاطيني، قال ال groupe الاولاد راهو لازم تمشي، ثم l'esprit de groupe، ثم عندنا اللحمة نتاع المجموعه، يلزمك تمشي، راهو ما نجمش نلعب. حسيت وانا وقت لعبت كان mi-temps بركة contre زامبيا، فهمت كيف؟ عملنا Coupe d'Afrique من اسوء Coupe d'Afrique عملناهم بعد بوركينا فاسو وغانا، عملنا demi-finale وبعد تروح من ال tour الاولاني وتمركي حتى بونتو في اثنين. يلزمنا معناتها عملنا qualification غوله باش مشينا Coupe du monde 2002. بالطبيعة الفرحه، واحد يحب يعاود اللي تعدى، فهمت كيف؟ في نفس الوقت واحد خايف. صدقني يقول لك 2002 الناس في الطيارة اخويا، وانا حاشاكم حاجة في السبيطار clinique، في السبيطار militaire، قالوا لي عندك زيت شحم في الدم. يا قلت شنو؟ قال لي لا، عملت تصور في visite médicale، قال لي انت ما اقعد à côté حتى نشوف. الا ما وافقوا لي طب باش خلطت عليهم في الطيارة. الناس تصور بالكساوي وانا خلط عليهم survêtement تصور في الطياره. كنت مانيش باش نشارك، معناتها الفجعه الاولانية هذه. من بعد فجعه الطياره، 15 ساعة في الطياره، شو عداه، فهمتني؟ جاب ربي واحد كل مرة عملنا escale في البحرين، عملنا escale في اسمها اندونيسيا، ذولي من بعد 15 ساعة عملنا. ما هو الحاجة الباهيه اللي هبطنا بوهرتنا، هبطنا بك تشوف انت الطيارة بتاع تونس كيفاش هبطت في ال piste وكيفاش العلم، فهمت كيفاه؟ ما عاد مش احنا معناتها comme quoi تونس وفي l'Afrique وما عندها حتى شيء. لا، هبطنا بقيمتنا، هبطنا بوهرتنا طيارتنا، فهمتني؟ حتى الاستقبال كان رائع، فرحوا بينا غادي. معناتها كانت معناتها حاجات حلوة هذيك اللي واحد ما ينساهاش، اللي moi تونس معناتها رفعت لنا من قيمتنا، واحنا معناتها تدخل بالطريقة هذيك معناتها راك انت فريق وناس محترمه ومحضرين كاس العالم. نظر ماتش روسيا، الحقيقة كانت عندنا ديما حاجة نقولوا بنجموا نقدموا روسيا، معناتها بلغه الكورة نجموا نقدموا روسيا. غلطات فردية معناتها داخله في اللعبه، مش باش نرجعوا للتاريخ، غلطات فرديه، فهمني؟ وديما الماتش الاولاني ديما عندك الرهبه، فهمت كيف؟ رهبة وخوف، وماذا بيك الماتش الاولاني ما تخرجش من اسمها، ما تخرجش من اللعبه. معناتها تصور تخسر ماتش الاولاني تولي تحسب، تعمل ماتش الاولاني باهي باش تنجم تدخل في ال compétition بال forme بالدنيا كل ما شيء. هذيك اللي بعد جاي ماتش بلجيكا، ماتش بلجيكا حبينا نعوضوا، فهمت كيف؟ هبطنا وكنا مركزين اكثر من ماتش روسيا، صدقني كنا مركزين، الحقيقة باش نقولها كنا مركزين اكثر من ماتش روسيا، برغم بلجيكا اقوى واحدة في المجموعة نتاعنا. هدف ممتاز من راهو بوزيان كفرونات باك البونتو هذاك لما كان بوزيان ولا تكون coup franc على ال ligne في جنو ولا شوت فيها هو. ماتش الجابون ولا معناتها مصيرنا بيدينا، الجابون تربح ولا احنا نربحوا عندنا معناتها نجموا نتعداو، فهمتني؟ حاجة تو الباقي في Coupe du monde ولات معناتها troisième place نجم معناتها تمشي. احنا الماتش الثالث صعيب باش نربحوا. تصور انت في الماتش الثالث الجابون راهو بوزيان يحكي مع ال arbitre فرنساوي، ال arbitre يقولوا no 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 speaking no speak France speak English، يعملوا لك فرنساوي، لا، يقولوا لا no speak France، يحب يحكي معاه معناتها وقت دزوا مع الجابون، خاطر تصور انت بلاد منظمة باش تخرج من ال tour الاولاني. ربحونا 2-0 وقت الاولاد عدوا ماتش الحقيقة باهي. انا ما نلعبش الماتش الثالث خاطر عندي deuxième avertissement، فهمتني؟ هذاك ما خلينيش نلعب الماتش الثالث. اما الحاجة باهيه في l'équipe هذايا، équipe jeune، équipe jeune، équipe معناتها تنجمش البعيد. عندنا ثلاثة ماتشوات، ثلاثة ماتشوات صعاب، يلزمنا اللي احنا معناتها كخبرة وك عبد Coupe du monde يلزمنا نعطيو ثقة في رواحنا، يلزمنا ما نحسبوش، يلزمنا نلعبوا الكورة باش نوصلوا بعيد. ما ثماش هذا تو نكون معناتها efficace، نلعب juste، نلعب efficace، نلعب متوازن، خاطر ديما في الماتشات هذوما مع الكيبات هذوما اول غلطه نتاع déséquilibre يذبحوك، فهمتني؟ لازمنا نكونوا كذا، نلعبوا بلاش complexe، نلعبوا بلاش complexe، ونلعبوا بالله ما تحطش التيكي نتاع تولي معناتها تولي حاجة تولي معناتها كاين عايق. يلزمنا deuxième tour، يلزمنا deuxième tour. تو تجيب تبعث العبوا 100% بلاش خوف، اعطيو 100%، الروح نتاعكم تحطوها غادي، قليب ال rythme، قلت ربي نمشوا لبعيد ان شاء الله.